عيني شيخنا. الله يسلمك. هذا اخوي عبو العريس. نعم. والعروس جوا. والشهود موجودين. اقطع لنا مهر وخلنا نفرح. ابني قول ورايا. قول ورايا. قول ورايا. انا عبو محمود حميد. لا عمو، انا عبو محمود حميد مو انت. حامض حلو غدا 7:00 بتوقيت بغداد على MBC العراق وشاهد. رمضان يجمعنا.